السلام عليكم متابعين قناة العالم يوتيوب. حلقة جديدة معكم أخوكم محمد العالمي. شرحنا النهاردة يا شباب هنتكلم عن ازاي تحول الصورة إلى رسم، وكمان نتعلم ازاي تركب الرسم على الترمكس. يعني الكلام ده يعني لما تيجي تكتب الكود ده هيحول لك إلى رسم. بالنسبة يا شباب للكيبورد، عايز تعمل الكيبورد هنروح على المتجر ايه نيجي على محرك بحث نكتب كيبورد تاجر. هو مش هقرا ولا حاجة، هو بس اسمه كده. اول حاجه هنعملها في الترمكس هنثبت امرين. اول امر معانا اللي هو بيك انستول كويس هكا انتر. تاني امر معانا يا شباب هنكتب بيك انستول فيم انتر. بعد ما انتهينا من التثبيت هنكتب cd مسطرة دوت مرتين، بعد كده سلاش، بعد كده يوز، بعد كده سلاش، بعد كده شير، تمام شير، بعد كده سلاش، بعد كده كوي، بعد كده انتر. هنعمل الاس. بعد كده هتكتب نانو، مثلا نسمي اي اسم انت عايزه، مثلا نونيموس. بعد كده بعديها بقى يا شباب نكتب سي او دبليو، تمام. نضغط انتر، افتحنا الواجهة دي. هنروح على جوجل كروم عشان نحمل الصورة، نصممها. تكتب في محرك البحث تكتب بعدها نجيب يعني معناها الصورة، تكتب صورة، تمام. بعد كده يظهر معنا أول موقع نضغط عليه، بعد كده يفتح لك بالواجهة دي. بعد كده نضغط على تاني واحدة اللي هي كونفير. بعد كده نختار الخيار التاني اللي هو اللي في النص ده. بعد كده اول خيار عندنا اللي هو اختيار الصورة. نختار مثلا اي صورة احنا عايزينها،
تعال الأول نجيب أي صورة من جوجل. مثلا صورة نونيموس. عشان اختار الصورة دي. هنرجع للموقع، هنعمل اختيار الملف. بعد ما اخترنا الصورة، تاني حاجة هنا حجم الصورة، يعني الرسمة اللي هتطلع نخليها زي ما هي 100. بعد كده اللي هو التيكت، اللي هو كتابة الرسمة، تخليها باللون أبيض ولا الأسود ولا لون تاني، نخليها زي ما هي. تمام. هنيجي على آخر حاجة من تحت، نو، هنعملها يس، نضغط عليها هنعملها يس، والتاني نفس النظام. بعد كده نضغط على آخر حاجة اللي هي يا معلم. فنيجي نشوف طبعنا بالواجهة دي. ننسخ الرسمة. بعد كده نروح على الترمكس. قبل ما تطبع الرسمة في كلام هنكتبه. طبعا يا شباب عشان الوقت هبسيب لكم رابط الكود ده في الوصف. بعد كده نطبع الرسمة. نروح الأول يا شباب ننسخ الرسمة تاني. بعد كده نطبعها. بعد كده يا شباب هنيجي في الاخر خالص كده، في اخر الرسمة من تحت هنكتب EOC. بعد كده نعمل كنترول X، بعد كده Y، بعد كده انتر. نيجي بقى علشان نشغل الرسمة هنكتب كونساي كده شرطة F. بعد كده اسم الملف اللي احنا واخدينه، اللي احنا نشأناه الأول، اللي هو ده. خلي بالكم علشان تفرق الكابيتال والسمول يا شباب. بعد كده مثلا نختار أي اسم مثلا اسم العالمي مثلا اهو. بعد كده حط العصاية دي يا شباب. بعد كده لو قد دي يا شباب، دي أداة بتاعت الألوان اللي هي السبعة الألوان، يعني بيدي لك شكل حلو. بعد كده انتر.
نيجي نشوف كده. زي ما انتم شايفين حضرات طبيعتنا الرسمة اهي. والاسم اللي قلت لكم نسميه مثلا الاسم العالمي يظهر فوق اهو. هنيجي ناخد الكود كده نطبعه بقى على الترمكس. اول نروح على هوم، لكن بعد كده هنيجي على مثلا نحط الكود، نمسح مثلا الكود اللي هي بدالها اللي هي بتاعت ظهر العيون دي، نمسحها كده نحطها، نسيف كنترول اكس واي. فده كان اختصار فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبك الشرح وتكون استفدت من الشرح. اشوفكم في حلقة جديدة من قناة العالم يوتيوب. السلام عليكم.